يسعد أوقاتكم أصدقائي جميعا. فيديو اليوم رح نحكي عن البيتكوين كلاينتس، وكيف منحمل برنامج البيتكوين كور، وكيف ممكن نحصل على أول عملة رقمية إلنا. خلونا نبلش. مرحبا فيكم من جديد. لتنضم لشبكة البيتكوين وتستخدم العملة لازم تنزل ابليكيشن أو تستخدم الويب ابليكيشن، حيث يوجد الكثير من الامبلمنتيشن لبرمجية البيتكوين كلاينت. أيضا في ريفرنس امبلمنتيشن يعرف باسم ساتوشي كلاينتس، والذي يدار كمشروع مفتوح المصدر من قبل مجموعة مطورين، واللي بيستخدموا التحقيق الأصلي الامبلمنتيشن الأصلي اللي كتبه ساتوشي. هلا عنا 3 أشكال للبيتكوين كلاينتس. النسخة الأولى اللي هي الفول كلاينت أو ما يعرف بالفول نود، وهي الشكل يلي بيخزن كامل السجلات لمناقلات البيتكوين، كل مناقلة قام بها مستخدم بهالعالم، وأيضا تدير محفظات المستخدمين وتهيئ مناقلاتهم مباشرة على شبكة البيتكوين. فينا نشبهها بحالة الإيميل سيرفر، أنه عم يتعامل مع جميع جوانب البروتوكول من دون الحاجة للاعتماد على أي مخدمات كمزود ثالث. النسخة الثانية اللايت كلاينت، واللي بتخزن محفظة الزبون ولكن بتستخدم ثريد بارتي على مخدمات للوصول إلى المناقلات أو للشبكة بشكل عام. هالنسخة ما بتخزن كل المناقلات، وبالتالي يجب الوثوق بطرف ثالث للتحقق من المناقلة. فينا نشبهها بالايميل كلاينت، واللي بيتصل بالميل سيرفر للوصول الى صندوق البريد، وبالتالي هذا الشكل من النسخ بيعتمد على طرف ثالث للتفاعل مع الشبكة. الشكل الثالث واللي هو الويب كلاينت، واللي بيستطيع من خلال متصفح الوصول الى المحفظة المخزنة على طرف ثالث موثوق. فينا نشبهها بالويب ميل، واللي بيعتمد كليا على مخدم خارجي موثوق. هلا اختياري لاي شكل من الاشكال السابقة بيعتمد على مقدار التحكم يلي بدي اياه بالبيانات. مثلا الفول كلاينت بتقدم اعلى مستوى من التحكم، ولكن تضع عبء النسخ الاحتياطية والسرية عليك. من ناحية تانية الويب كلاينت سهلة الاستخدام والتنصيب، ولكن هنا خاصية الأمان والتحكم بالبيانات عم تشاركها أنت من قبلك ومن قبل مالك خدمة الويب، فإذا تم اختراق خدمة محفظة الويب ممكن تخسر كل أموالك. على عكس تماما إذا كان المستخدم بيستخدم فول كوبي بدون نسخ احتياطية كافية، بهيك حالة ممكن يفقد أمواله من خلال حادث مثلا بالحاسوب تبعه. ننتقل للموبايل بيتكوين. هالنسخة للهواتف المحمولة فيك تستخدمها مع أحد الأشكال السابقة، الفول أو اللايت أو الويب كلاينتس. يوجد موبايل كلاينتس بيتزامن مع الويب أو الديسكتوب كلاينت، وهيك بنشوف محفظة متعددة عبر أجهزة متعددة ولكن مع مصدر مشترك للأموال. بدي أوضح نقطة هون قبل ما نحكي على تحميل البرنامج. حاليا في منصات كتير من خلالها فيك تشتري أو تبيع أو تنقل أي عملة، فقط بكفي إنك تنشئ حساب وتأكيد هويتك. نحن بدنا نحكي عن برنامج أساسي فيه خدمات أساسية لنوضح أساسيات التعامل البيتكوين بعيدا عن أي تغليف للتفاصيل. هلا مثل ما شايفين قدامنا من خلال الرابط الموجود بأسفل السلايد فينا نحمل الإصدار المتوافق مع النظام. في عنا ماك، في عنا ويندوز، وفي عنا لينوكس. بنصح حاليا بتحميل نسخة لايت ويت بيتكوين كلاينت. كما جرت العادات الأكاديمية لدينا مستخدمة تدعى أليس قامت بتحميل النسخة الخفيفة اللايت ويت. الواجهة الرئيسية للبرنامج تظهر نفس ترحيب. كما نرى يمكن معرفة جميع المناقلات وأرسال الأموال وطلبات الشراء. على اليسار يتم تلقائيا عند تنصيب البرنامج بإنشاء محفظة مع عنوان جديد لأليس يمكن معرفته من خلال الانتقال إلى الريكوست تاب. يوجد العنوان بشكل سلسلة نصية، أو على اليمين مثل ما شايفين في عنا QR نستطيع مسحه باستخدام أي هاتف محمول للعثور على عنوان محفظة أليس. يعتبر عنوان المحفظة مثل البريد الإلكتروني، يمكن مشاركته مع أي شخص لإرسال الأموال إليك. كيف تحصل على أول عملة إليك؟ هلا في عدة طرق حاليا، وصار من السهل جدا انك تشتري اي عملة بدك اياها وبلمح البصر. هي منصات التبادل اللي صارت كتير مثل زيبي، باينانس، كوين بيس. عنا طريقة تانية انك تتبادل انت واصدقائك العملات. 3 ممكن تكون عم تقدم خدمة معينة على الانترنت وبدك العالم تدفع لك بالعملات الرقمية، او فيك تحول مصاري كاش من خلال الصرافات اللي بتدعم شراء وبيع العملات الرقمية اللي عم تنتشر يوم بعد يوم. بالرابط الموجود في عنا خريطة بتوضح اماكن انتشار هال ATMs بالعالم.
هلا بدنا نشرح كيفية إرسال واستقبال عملة رقمية. الآن أليس تملك عنوان للمحفظة وتستطيع استقبال أي أموال من أي شخص. طبعا عنوان هالمحفظة يولد بشكل عشوائي ومرتبط ببرايفت. ملاحظة: عنوان أليس حاليا ما موجود على شبكة البيتكوين وما تسجل بنظام البيتكوين. ببساطة عنوانه هو رقم بيتوافق مع مفتاح من خلاله تستطيع التحكم بأمواله. هو جزء من العدد الهائل من العناوين المحتملة الصالحة في البيتكوين. عند ارتباط هذا الحساب بمناقلة يصبح جزء من العناوين المعروفة على شبكة البيتكوين. عندها تستطيع أليس التأكد من رصيدها على البابليك ليدجر. تلتقي أليس بصديقة جو في مطعم لتبادل الدولارات على البيتكوين. قامت بطباعة عنوانها والكيو ار الموجودين في محفظتها. لا يوجد أي معلومات حساسة عم تقوم أليس بمشاركتها من وجهة نظر السرية والأمان، حيث يمكنها مشاركة عنوانها مع أي شخص بدون وجود أي خطر على حسابها. قامت أليس بإعطاء جو $1000 ووضعت له عنوان محفظتها، وقام جو بإرسال الكمية المكافئة من البيتكوين. بعد ذلك يتعين على جو معرفة نسبة التحويل لكي يعطي أليس الكمية الصحيحة من البيتكوين. يوجد الكثير من التطبيقات والمواقع يلي بتزودنا بريت العملات. بمجرد حصول جو على سعر عادل يفتح التطبيق على موبايله وينتقل إلى نافذة الإرسال، وتظهر شاشة تحتوي على حقلين أساسيين: عنوان المرسل إليه والكمية المراد إرسالها. ضمن حقل العنوان المرسل إليه يوجد على اليمين إشارة QR هون. هذا يسمح لجو باستخدام كاميرا هاتفه لمسح الكيو ار الذي طبعته أليس، لذا هو ليس بحاجة إلى إدخال العنوان بشكل يدوي. وبهذا يخبر جو شبكة البيتكوين بأنه أذن بتحويل القيمة من أحد عناوينه إلى عنوان أليس الجديد. المناقلة سوف يتم إرسالها من خلال بروتوكول البير تو بير، تنتشر بسرعة على الشبكة بأقل من ثانية. تتلقى العقد المتصلة بالشبكة هذه المعاملة وترى عنوان أليس لأول مرة. نجي على التأكيدات. للمرة الأولى عنوان أليس سيظهر المعاملة من جو كمعاملة غير موافق عليها. هذا يعني أن المناقلة تم نشرها على الشبكة ويستطيع الأعضاء رؤيتها، ولكن لم يتم إضافتها على البابليك ليدجر والذي يعرف بالبلوكشين. ليتم إضافتها يجب التقاط المعاملة بواسطة المعدنين الماينرز وإدراجها في كتلة من المعاملات. إنشاء كتلة جديدة يتطلب 10 دقائق. المناقلات ضمن الكتلة سوف يتوافق عليها ويتم قبولها من الشبكة ويمكن إنفاقها. يرى الجميع المناقلة على الفور، ولكن تصبح موثوقة من قبل الجميع عندما يتم إضافتها ككتلة معدنة حديثة. هيك بنكون خلصنا درس اليوم. إذا في أي سؤال اتركوا لنا إياه بالتعليقات وانتظرونا بالحلقة القادمة. سلامات.